السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وفي احسن حال ان شاء الله. النهارده هنشتغل مع بعض ورقه الشجر الجميله قوي دي بغرزه الروكوكو، نفس طريقه الورد بالظبط. للناس اللي بتتلخبط فيها اقول لكم ايه الاخطاء اللي بتحصل عشان كده ما بتطلعش معاكم مظبوطه. الادوات: اول حاجه هحتاج طاره، ده قماش روزالين اللي هشتغل عليه. هحتاج قلم رصاص سنه رفيع، ابره تطريز، وده الخيط اللي هشتغل بيه. علشان النتيجة تطلع كويسة هشتغل ب6 خيوط مع بعض، يعني مش هفصل خيوط عن بعضها. ورقة الشجر سهلة جدا ان احنا نرسمها بايدينا. البداية هتكون من اول ورقة الشجر من فوق من هنا كده. هنحدد هنا احنا عايزين الجزء بتاع البداية يكون طوله قد ايه. ممكن نشتغل من نهاية الخط من هنا او من قبليه بشوية، دي حاجة براحتكم. وهنرجع تاني لنفس الجزء اللي احنا بدأنا منه، يعني جنبه حاجة بسيطة خالص، وهنقف على كده. نسند الإبرة بإيدينا، وهي دي الطريقة اللي هتطلع معانا الخطوط مظبوطة. هنبتدي ان احنا نلف الخيط، واهم حاجة واحنا بنلف الخيط ما يكونش مقفول قوي قوي على الإبرة، علشان واحنا بنسحب الإبرة تتسحب معانا بسهولة والخيوط ما تلفش على بعضها. زي هنا كده الخيط كان مقفول جدا على الإبرة، فوانا بسحبه مش نافع يتسحب كده، الخيوط خلاص باظت على بعضها. هنا انا بهوي الخيوط بايدي، يعني وانا بسحب الابره الفها كويس اوي. المهم ان انا اكون ماسكه بدايه الخيط بايدي، ما اسيبوش خالص لحد ما اقفل للاخر، وبعد كده اقلبها لقدام. كده الخيوط طلعت معايا مظبوطه، الجزء اللي هو حلزوني على بعضه ده طالع مظبوط، والخيوط منتظم. هي دي الغلطة الوحيدة اللي بتخلي الجزء بتاع الوردة او ورقة الشجر ما يطلعش مظبوط. مفيش بعد كده حاجة صعبة، هي دي بس الخطوة اللي ممكن تخلي فيه خطأ واحنا بنشتغل. هنبتدي نشتغل اضلع كده قصاد بعضها، نحاول تكون متساوية. برضو واحنا بنخلص الجزء الاولاني نسحب الخيط كويس قوي عشان يكون مقفول معانا كويس. لو سبتوها مهوية دي هيدينا شكل تاني، يعني لو انتوا هدفكم ان انتوا تطلعوها بالشكل اللي هو المهوي دوت تمام، هيبقى شكلها حلو، بس تخليها كلها متناسقة، يعني ما تكونش واحدة مشدودة وواحدة مهوية، يعني كلهم يكونوا زي بعض. بنسحب الخيط، اهم حاجة هي الخطوة دي علشان تطلع معانا مظبوط. نحاول ان احنا نشتغل في نفس المستوى، يعني نشوف بداية الضلع الاولاني هيكون فين، نشتغل زيه بالظبط، ده هيدينا شكل متناسق اكتر. ده كده شكلها من الظهر. انا كده خلصت، يا رب تكونوا استفدتوا بالفيديو البسيط بتاع النهارده. اشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديو اللي جاي. شكرا لكم.